هاي الحالة اللي عندنا اللي موجوده، اعتقد انه عندنا حالات في العراق بالمئات، هسه ما اريد اقول بالالاف، بالمئات. وعلى هذا الموضوع تخصصون له رقم هنا بالمحافظات، بما انه المحافظات فنيا ارتبطت بيك، تخصصون له رقم والسيارة ودوريه جاهزة انه اي حاله مثل هاي الحالات عجز عنده ما يقدر يطلع، تروحون له. شلونك؟ السلام عليكم سيدي. عليكم السلام ورحمة الله. لا، ضل قاعد، ضل قاعد، ضل قاعد، ابد ابد، لا تقوم، راح اقعد يمك، راح اقعد يمك. ليش راح اطلب سيدي؟ الله بالخير. ليش راح نفسك؟ شلونك يا حبيبي؟ شنو اخبارك؟ احكي لي، شنو وضعك؟ عساك بخير. الحمد لله على السلامة. الحمد لله. صحة وعافية. شنو، احكي لي شنو وضعك؟ والله ايدي ورجلي وقفت. شنو، جلطة؟ وعيني راحت، اي والله، بس عيني راحت في الانفجار. بس ايدي ورجلي صارت. قبل ايش قد؟ قبل حوالي يجي او شي عام. صار سنتين. اي، بس عيني ولد في عظيم. انفجار وين؟ يا سيدي نجي. حتى اجيب من الخضراء. قبل ايش قد هاي؟ 9. 2009. كن خدمتك. بعد شنو احتياجك؟ ايش عندك هنا بالبيت تحتاج؟ لا لا، قل لي، انا جايك بعد، كن قل لي، يعني ما اطلع. ماكو شيء والله، بس انا انت خطوتك بعد فعلا والله واديك سيدي. هذا تليفون الشخصي، اي شيء تحتاج تخابر عليه شخص على تليفون، ماشي؟ وهذا تليفونك عندي، راح انا راح اضربه، ماشي؟ وكل شهر يجون، كل شهر الولد يجون يكمل لك العلاج مالته، ومن اريد واحد الرجال يوقف. ومن تحتاج تروح مراجع. بدوي يوقف. الله يحفظك، ومن تحتاج تروح للمراجعة للدكتور تخابرني، وحتى يجونك الولد هنا ياخذونك للدكتور. والله كل ذا نسيت هسه، يعلم الله علي، يعلم الله علي كل نسيت. جيتك سيدي، تشريفك الي. لا بالعكس، شرف لي والله. وحضور السادة الضباط المحترمين. الله يحفظك ويسلمك ويعطيك الصحة والعافية. واني ابنهم، ابن الداخلية. ان شاء الله تبقى من الداخلية. اي والله، وشرف الي ورفعت راسي سيدي الوكيل جاء علي. لا بالعكس، انت شرف انت. يعني هذا فخر. الله يحفظك. اي والله رفعت راسي. انت مواقفك سيدي مبينة، ما اريد اشيد بيه قدامك، يعلم هذا ربي علي. الله يحفظك ويسلمك، لا بالعكس، مقصرين والله، لا مقصرين. يعلم ربي علي. لا، وهذا حالك، شنو حالك؟ شو مقدمين؟ ما تقول لي على هذا حالك وهذا حال اخوانك الجزء بالمئات نفس حالتك، يعني شو مقدمين؟ ما تقول لي شو مقدمين؟ لا سيدي انت لك مواقف خاصة ويا، مو بس وياي انا، ويا هواية ناس، وتروح وتطلع، تروح للخريبه وتشوفهم، تروح للايتام تشوفهم، واجبنا هذا. وتشوفهم، يعني ما عندك مواقف، يعني لا اسال اقول له يبالغ. الله يحفظك، الله يحفظك، لا بالعكس مقصرين. يعلم ربي علي وبشتي الله لا يقعد للصبح. لا صح. الله لا يقعد زباجة. لك معزة خاصة عندي ومواقفك بس الله يعوضك عليها. ونعم بالله، ونعم بالله. اي والله يعلي مقامك وينصرك. حسيت شنو بعد؟ قل لي شنو احتياجاتك حتى اخذ عقيد، سيد العقيد. ايش فيه؟ يجيب لي تقاعد مالتي هذا. إيه هاي يمي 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 يمي، ولا ابدا ابدا. اشغالك هواية سيدي. ابدا، هذا كله بعد يمنا، احنا نتولاه شخصيا، انا راح اتولاه شخصيا بهذا الموضوع، وضعك وتفاصيل بالبيت انا راح اتولاه. وما اوصيك، يمتى ما تريد تروح قبل يوم تخابرني، تقول لي مثلا باكر عندي مراجعه للدكتور، حتى يجونك المدير ياخذونك. وانا اكرر اسفي اشكرك من نيابة عنهم والله. ممنون منك، خف الله عليك. هذا المقدمة انت ان شاء الله يعلي مقامك. الله يحفظك ويسلمك. ان شاء الله يا رب بجاه هاي تشد البيئة، يعني بجاه ضعفي، بجاه ضعفي تنصره. الله يحفظك ويسلمك. الله يحفظه. الله الفقراء اللي مثلي. الله يحفظك ويسلمك. بعد ما اوصيكم. الله يحفظك ويسلمك. ماشي؟ يلا هاي خلص. فان شاء الله باكر يجيبوا لك ال master card مالتك على ود انه تستلم الراتب. رحم الله والديك حبيبي.